كمان كاردي بي لا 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 لا، I love this game. ما معقولة شو عامل كارتني بيجرام، ما معقولة. مين بيصدق يلي عمله كارتني؟ مين بيصدق لاعب بطول 185 سنتيمتر يخترق السلة بهالشكل ب traffic، يسجل بايدتين dunk ولا اروع.